الحمد لله يا ربي، اللهم صل على النبي يا ربي، يا اللهم صل على النبي، كي ربي يهزنا منهم يا ربي، اللهم صل على النبي. قيس سعيد راهو تحل وفاق اللي هو يلزم يخرج هذا مجلس الخراب، هذا يلزم يخرجه. اللهم صل على النبي. انا فرحانين، الشعب التونسي كله فرحان اليوم، الكل فرحان. علاش؟ على خاطر مجلس النواب هذوما اللي هما جوعونا، ما عندناش، ما عادش نجموا من ناكلوا، جوعونا كرونا وحياتنا يا ودي. اللهم صل على النبي. على اليوم فرحانين، فرحة هذيا ما عادش نجم نوصفها، فرحانين على الاخر. اللهم صل على النبي. تحيا تونس، تحيا تونس، تحيا تونس، تحيا تونس. اللهم صل على النبي. والله هذه غمة تنحت علينا صح، فهمتني؟ غمة تنحت علينا، وارتحنا من النهضة وارتحنا من الأحزاب وارتحنا من كل شيء. خطوة صحيحة اللي عملها الرئيس؟ يعطيه الصحة، والله راجل. يرحم والدين والديه، عيدنا عيدين اليوم، عيدنا عيدين يا تونس، عيدك عيدين يا تونس، الليلة عروسة يا تونس، تونس الليلة عروسة يا ولدي. يا سيدي محلالي فرحوا بالعويدة بالعويدة، الله ليه يقطعله عادة ويخاف عليه خمسة واللي خميس عليه. يا سيدي محلالي فرحوا بالعويدة. صراحة برافو قيس سعيد، برافو، فرحت الشعب التونسي اللي عنده برشا ما فرحش، الشعب التونسي المسكين اللي ما عادش قادر على القدرة الشرائية نتاعو، الشعب التونسي اللي كل يوم مسكين يبكي وما يشكيش حاله ويشكي كل الله سبحانه وتعالى. برافو قيس سعيد، برافو شرفاء تونس، اليوم تونس تنتصر. مرحبا بتونس اليوم الجديدة، يا ربي معانا، يا ربي ينصر. ايوه هذه البداية ومازال مازال، وبحول الله منتصرون، وبحول الله على العهد باقون. هذه تونس الجديدة بدون فساد، بدون لوبيات. تحيا تونس، يحيا شعب تونس، ويحيا علم تونس. برافو قيس سعيد، ربي فضلنا قيس سعيد، ربي فضلنا قيس سعيد، ربي بقي الستر عليه. احسن قرار خذاه، احسن قرار في الوقت المناسب، وبرهن بالحق قيس سعيد. bravo bravo bravo، يزينا فدينا فدينا فدينا. احنا الحكومة، احنا الحكومة، احنا الحكومة. هذا القسط الاول نتاع التعويضات، مازال القسط الثاني. شنو هو القسط الثاني؟ الله اعلم. توا مع احنا اللي باش يعملوا سعيد احنا معاه. هذا ما يحبوا على التعويضات، هذا القسط الاول نتاع التعويضات، مازال ان شاء الله القسط الثاني. استقلال اليوم جديد، راه اليوم استقلال جديد، اليوم الجمهورية الثانية. قرونا قرونا، خرشونا شكاكنا باش يحطونا في الحبس. اللهم صل على النبي على تونس، ما شاء الله ربي يفضلهم. قيس سعيد الله لا ينحيه، ربي يعيشنا قيس سعيد. شو رايك في القرارات؟ قرارات لا، قرارات top vraiment، يعطيه الصحة. كان ما عملهاش القرارات هذه. والباه اللي في تونس تنحى اليوم بفضل قيس سعيد، الله يطول في عمره ان شاء الله. فضلنا سيدي محرز، انا واقفة على تونس سيدي محرز. خويا راه ريت ملي شد وهو قعد يحكي يحكي يحكي، اليوم ولا يعمل صاحبي. اليوم خويا شفنا قيس سعيد كيفاش خرجها خويا، الرجال الكل لك تشوف تبارك الله علينا خويا، فرحانين الناس الكل. قيس سعيد هذيا تعرف شنو هي؟ هذيا ال Club Africain اليوم هزت Champions League، والله Club Africain جات جلطة، جات جلطة. حاجة واحدة صاحبي، ربي قال لك يمهل ولا يهمل خويا، امهلهم امهلهم. اليوم ما هملناش صاحبي. قرارات يرجعوا، خلينا نرجعوا نخدموا. ضربني الجمل، الجمل ضربني الجمل، شفينا التراب يزي كاو stop. غمه تحت 11 سنة، الحمد يا ربي، الحمد لله. غمه تنحات لنا اليوم، غمه تنحات لنا، غمه تنحات لنا، خرجنا من غير ما نرجع. الحمد لله يا عز نهار عنا اليوم عيد الجمهورية، اليوم العيد 15 سنين ولا ما نعرف، 10 سنين ما نعرفوش عيد الجمهورية. بلادي ومعتزة يا ولادي، واحدة فيكم تزغرت. صوتها بح مع عبير موسي يا اخي مش تخدم تو. انا عبير موسي هذيك كل ديما تعيط وين باش تخدم؟ باش نهزوها للحمام في حومتنا هو مسكر باش تخدم حارسه. هكا سيف الدين مخلوف قول له ارجع محامي شو مدخلك؟ بالله كما كسلت عزيزه منين جابهم بنت الغنوشي منين جابتهم هذوك؟ تو باش ينحوهم لهم فلوس الشعب هذيك باش ترجع للدولة بالله. علاش العباد خارجه؟ علاش العباد خارجه؟ العباد هذيا كل خرجت اليوم خاطر Club Africain هز ال Champions League، مانيش مخرطر يا معلم من فضلك. ايش تقول مخرطر؟ احنا اليوم ارتحنا، واليوم منعنا من التكسير، ومنعنا من التهميش، ومنعنا من السراق، وست رجال حلوا الحرب في البلاد. اليوم ارتحنا، واليوم عيد الجمهورية، واليوم حتى نساكي زغرتت، اليوم بورقيبة حي والزين حي. هذيك اللي يعطوا في الفلوس اليوم ما فماش تو. هاك اللي يمدوا اليوم عم سالم هذايا نهضاوي في حومتنا اليوم مد لي 50,000. علاش؟ ما مشيتش سكرت، باش نمشي نكسر. ما مشيتش. والله عمي بالله هذايا نتاع عمي سالم عداه ويعرف روحه. توا قاعد يطيب في الكرسي مطبوخ ودخل تحت الارض صحيح. دخل تحت الارض ها؟ ما عادش ينجم يخرج. ياكلوه توا كان يخرج. والله ياكلوه.